مساء الخير. مساء النور، كيفك جوانا؟ ايه انا قلت جوان صح؟ اسمك جوان صح؟ ايه جوان. ايه اهلا وسهلا فيك جوان. تلعب جولة جوانو؟ كيفك؟ بس انا ما عندي، لانه قليل افتح بث مباشر. طيب مو مشكلة، ابعت جولة. تمام. كيفك، شو اخبارك؟ والله الحمد لله، كيفك انت؟ الحمد لله تمام. جوانو انت من وين؟ من العراق؟ لا انا من سوريا. من سوريا؟ من وين من سوريا؟ من القامشلي. ايه حياك الله جوانو، اهلا وسهلا فيك. على راسي والله. انت من سوريا كمان؟ انا من سوريا، من دمشق، بس مقيمة بالكويت. بالكويت. عزيز يا كويت، حزن على عز. بس كأنك بتغني صح جوان؟ ما أغني، بس على التيك توك أسوي مقاطع. إيه لأني شفت مقاطعك ففكرتك بتغني. يلا زمانك راح ونسيت، بعدك عشقت وحبيت. أهلا وسهلا فيك يا الربع. كبسوا وشيروا، بدي خسر جوان اليوم. اطمني هو خسران خسران. لا لا بالعكس، يعني ما في بيني وبينك، ما في خسارة وكلياتنا واحد. كبسوا وشيروا يا الربع. اي يلا مو مشكلة يا قلبي، المهم كل ما بتطلع معي جولة إن شاء الله. إن شاء الله. كبسوا يا الربع، كبسوا وشيروا يا حبايب قلبي، كبسوا وشيروا. أنا ما عندي وقت، مو قليل أفتح، قليل مالي خلق أفتح يفوت واحد اثنين، أحيانا أفتح نص ساعة. مع إنه يعني عندك مشاهدين حلو، يعني عندك 8000 وشوي، المفروض يكون في عندك عالم لما تفتح بس.